السلام عليكم، إزيكم عاملين إيه؟ اللهم صل وسلم على نبينا محمد. النهارده هنفرّز مع بعض ورق العنب بطريقة سهلة وبسيطة، ودي أنجح طريقة لتفريز ورق العنب. بس قبل ما نبدأ الفيديو ما تنسوش تعملوا لايك للفيديو وتشتركوا في القناة. هنسمي الله وهاقول لكم إزاي بنشتري ورق العنب. أنا باشتري ورق العنب البناتي، بتبقى الورقة ملمسها ناعم وفيها لمعة زي ما أنتم شايفين، وحجمها متوسط، ولون الورقة أخضر فاتح، ولون العيدان اللي أنا هاقطعها دلوقتي بيبقى أخضر ورفيّعة، عكس في ورق تاني يا جماعة بيتباع في السوق، بتبقى الورقة كبيرة وخشنة ولونها أخضر غامق، ولون العيدان بتاعتها أحمر وتخينة. ده يا جماعة ابعدوا عنه خالص. خلاص عرفنا إزاي بنشتري ورق العنب، هاقول لكم إزاي بنغسله. أنا هاجيب طبق واسع وهاحط فيه ورق العنب، وهاخده أغسله كويس جدًا تحت الحنفية من التراب اللي عليه، وأتأكد إن أنا نزّلت كل التراب اللي عليه، وبعدين هاجيب مَيّة نضيفة وهاضيف عليها 3 معالق خل، وأغسل فيها ورق العنب كويس جدًا بالمَيّة والخل، بس نغسله برفق يا جماعة علشان ما يتقطعش مننا، وبعدين هارجع أغسله تاني تحت الحنفية، وبعد كده هاجيب مصفى وأحط فيها ورق العنب وأسيبه يصفّي مَيّته كويس جدًا. وبعدين هاجيب فوطة نضيفة وأفرد عليها ورق العنب قدّام المروحة علشان ينشف، وكل شوية أقلّبه علشان أتأكد إن هو نشف كلّه. الورق اللي في البولة اللي قدّامكم ده يا جماعة أنا غسلته بمَيّة وخل ونشّفته وما حصلوش أي حاجة وما اتقطّعش وزي الفل زي ما أنتم شايفين. ورق العنب يا جماعة لازم نغسله كويس جدًا بالمَيّة والخل، علشان ده مُعرّض للأتربة والحشرات والرش اللي بيرشوه على الشجر، فلازم نتطمن إن إحنا غسلناه كويس جدًا قبل ما ناكله. ده عنقود عنب كان جاي مع ورق العنب. أنا جِبت رول استرتش هابدأ أفرد منه جزء وآخد شوية من ورق العنب وأبدأ ألفّهم. ورق العنب يا جماعة زي ما أنتم شايفين أنا بافرّزه أخضر مش باسلقه، ودي أفضل وأنجح طريقة لتفريز ورق العنب وعن تجربة. أنا هاخد شوية وأبدأ ألفّهم رول. طبعًا يا جماعة ما ينفعش آخد ورق العنب زي ما هو مفروض كده وأحطه في أكياس وأدخّله الفريزر، هيتجمد والأطراف هتتكسر ومش هيبقى حلو خالص. أفضل طريقة ألِف رول زي ما أنتم شايفين، أنا بالِف وباضغط علشان أخرّج كل الهوا اللي فيه. تمام، هابدأ أساوي الأطراف وهاضغط كده علشان أخرّج كل الهوا اللي فيه. وهاتني الأطراف زي ما أنتم شايفين، علشان لمّا يدخل الفريزر هيتجمد والأطراف دي ممكن تتكسر معايا، فمهم جدًا لازم أتنيها كده يا جماعة. عايزة أقول لكم يا جماعة ده أفضل وقت لتفريز ورق العنب، بعد كده الورق هيخشن ومش هيبقى حلو خالص. وعلى فكرة دلوقتي سعره حلو أوي، أنا جايبة الكيلو ب12 جنيه ونُص، فيالّا اتشجعوا بقى وفرّزوا ورق العنب. هتسألوني إزاي بنستخدم ورق العنب بعد ما بنفرّزه، هاقول لكم يا جماعة بتطلّعوا ورق العنب من الفريزر قبل ما تستخدموه بساعتين، وهتسيبوه على الرخامة لحد ما يفُك خالص، وبعد كده تسلقوه وهتشتغلوا بيه. طبعًا ما ينفعش يا جماعة تسلقوا ورق العنب وهو متجمد، وما تحاولوش تفردوه وهو متجمد علشان ما يتكسرش منكم، ودي خطوة مهمة جدًا. اتفقنا يا بنات؟ اتفقنا. خلاص أنا بابدأ ألِف كده زي ما أنتم شايفين، وباضغط برضه علشان أخرّج كل الهوا اللي فيه، وهاتني الأطراف طبعًا علشان ما تتكسرش مننا زي ما قُلت لكم لمّا يدخل الفريزر. طيب أنا لو ما عنديش استرتش زي ده هنحتار والّا هنقف؟ لأ طبعًا، هاجيب كيس من أكياس التلاجة وهافتحه وافرده كده وابدأ ألِف فيه ورق العنب، ومنتهى السهولة والبساطة، وهالِف كده واضغط زي ما أنتم شايفين عشان نخرّج الهوا زي ما اتفقنا. وهاقفل عليه ببلاستر، وإن شاء الله بإذن الله يا جماعة هاعمل لكم فيديو لمحشي ورق العنب إن شاء الله، وهاعمل من الورق اللي أنا فرّزته دلوقتي علشان تشوفوا ورق العنب بعد ما فرّزته بيبقى شكله عامل إزاي، وهنعمله مع بعض خطوة بخطوة عملي. بس تابعوني واشتركوا في القناة علشان يوصلكم كل فيديوهاتي. خلاص أنا قفلت عليه كويس أهو، خلاص هاقفل عليه كمان ببلاستر كويس. تمام، حلو أوي كده، خلاص خلّصت كل الكمية، ده اللي أنا لفيته في الاسترتش. أنا باحطه في أكياس وباقسّم في كل كيس نُص كيلو. طبعًا أنتِ لو عايزة تحطّي في كل كيس ربع كيلو هتقسّمي الكيلو على 8 وهتحطّي في كل كيس ربع كيلو. طبعًا يا جماعة كل واحد بيقسّم حسب الكمية اللي هو محتاجها. خلاص خلّصت كده، جرّبوه يا جماعة إن شاء الله بالطريقة دي، إن شاء الله بإذن الله مش هتندموا ومش هتغيّروا الطريقة دي خالص بإذن الله. يا ريت يا جماعة لو عجبكم الفيديو ما تنسوش تعملوا لايك للفيديو وتشتركوا في القناة، وتدخلوا تشوفوا الفيديوهات اللي أنا نزّلتها قبل كده إن شاء الله هتعجبكم جدًا وهتستفادوا منها. أشوفكم على خير في فيديو جديد إن